بدر هاري، بدر بدر هاري، excuse me. كي كيقول له، عرف كي كيقول له داك boy boys ولا ما bad boys ولا بدر هاري. المهم نتمنى هذا الفيديو يوصل لك اخايا بدر هاري. الصراحة الله انت راك دوزتي حبيب بيس وكذا، راه ما عندكش la condition ديال داك الراس الحمر اللي غادي دابز معاه، اللي الاسم ديالو ريكو، هذاك اللي حيات كامل امه كياكل الحلوف، هذاك راه مضوبل بالجلود، فهمتي؟ اللي بغيت نقول لك اخايا بدر، خصك تزرب على موين مواه في ال round الاول ولا الجوج، تعطي لمواه تقول هذا هو niveau، تجيبو قد الكودرون قد الكلب في المنجوره. الا ما زربتيش عليه غادي يوقع لك بحال داك الصديق اللي بدا عليه كدا وكدا وكدا وكدا، دخل ليلو الاولى كان غالبو الجوجه، الثالث هذاك راه مقوبص ريكو ومازال برهوش. راه حتى انت كنتي برهوش بدر، كنتي كتسطح العالميين. زرب على مواه واعتزل. انا كو كنت منك والله ما نزيد نلعب معاه، هذاك واقف كي شي خشبه قاصح كيدير ها كيطيح بنادم. حق ربي الله يستر وصافي. ونتمنى خيا بدر هاري يا ربي لا الله يغلبك عليه هادشي ما نقولو، داك الدم د المغاربة حر خصك تزرب عليه في ال round الاول. قال لك تشتهي الرياح حيث لا تشتهي الزودياك. زرب على ما قبل ما يزرب عليك، قبل ما يبان لك ال slip دلور، بلا ما تبقى كدير داك كي تدخل عقده عطي لمواه صافي. المهم ديريكتات الاولى انا كنوصيك، راك لا دزتي ال round الاول كنقسم بالله تينشرك. المهم تحياتي لك ونتمنى لك التوفيق، ومن مدينة الاكتئاب تهلا معاك. خص بنادم يكون باكارور بحال هذا، شو فين تحط.